Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, on va étudier la focalisation dans l'œuvre Antigone. أعزائي المتتبعين في هذه الفيديو غادي ندرسوا la focalisation في la pièce théâtrale de Antigone. غير هو لابد خصكم تعرفوا انه ما يمكنش نديروا ان ايتود ديال لا فوكاليزاسيون وحنا ما كنعرفوش شنو هي لا فوكاليزاسيون وشنو هما الانواع ديال لا فوكاليزاسيون. فلهذا انا غادي نحط لكم واحد الرابط ديال لا فيديو اللي كنشرح فيها لا فوكاليزاسيون مزيان. Mais cela n'empêche pas de faire un petit rappel rapide sur la focalisation. قلنا la focalisation هي زاوية الرؤية، يعني لو بوين دو فيو ديال لو ناراتور، هذاك اللي كيحكي لنا اما تيكون تيحكي لنا وهو تيعلم كل شيء على الشخصيات، تنقول كل شيء يعني كل شيء ماضي مستقبل فاش كيفكروا باش كيحسوا، وهذه كتسمى لا فوكاليزاسيون زيرو، وكنسميوها كذلك لو ناراتور اومنيسيون. بالنسبه لا فوكاليزاسيون انترن تيكون لو ناراتور في وسط لو بيرسوناج وكيشوف وتيقول لنا هذاك الشيء اللي كيشوف لو بيرسوناج وكيحس بهذاك الشيء اللي كيحس به البيرسوناج، ولكن ما كيعرفش المستقبل وشنو غادي يوقع لهذاك لو بيرسوناج. وكعندنا لا فوكاليزاسيون اكسترن اللي تيكون لو ناراتور خارج البيرسوناج وكيكون مركز اكثر على الديكور وشنو كيشوفوا، شنو كيشوف بلا ما كيدخل في البيرسوناج، ما كيعرفش الاحاسيس ديالهم، ما تيعرفش المستقبل ديالهم وما كيعرفش الماضي ديالهم. دونك هادو لي 3 فوكاليزاسيون اللي عندنا: فوكاليزاسيون زيرو، فوكاليزاسيون interne et focalisation externe. Alors, dans cet extrait qu'on va étudier, on va voir de quelle focalisation s'agit-il. بعد هاد التذكير الخفيف على لا فوكاليزاسيون ممكن دابا نبداو ليتود ديالنا. اللي كنطلب منكم دابا هو تركزوا معايا وتبعوا معايا مزيان، حيت غادي نوريكم المؤشرات اللي غتعتمدوا عليها في الامتحان باش تحسموا في لا فوكاليزاسيون ديال l'extrait. Le prologue dit: Voilà, ces personnages vont vous jouer l'histoire d'Antigone. Antigone, c'est la petite maigre qui est assise là-bas. Donc هو ديجا كيعرف السميه ديال لو بيرسوناج واخا، ولكن ما كافيش باش نحسمو. C'est la petite maigre qui est assise là-bas et qui ne dit rien, il regarde droit devant elle. هنا تيوصف لينا شنو كيشوف البيرسوناج. تيشوف ان أنتيغون جالسه وراها في الشكل ديالها رقيقه ضعيفه وكتشوف مباشره قدامها. اذا حتى لهنا غتقولوا لي لو ناراتور راه تيوصف لينا هذاك الشيء اللي كيشوف، متفق معكم. دونك هنا حتى لهذا البوين هذا نقدروا نقولوا راه سي اون فوكاليزاسيون اكسترن. ولكن دائما نوصيكم ما تحسموش في لا فوكاليزاسيون من لا فراز الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه، خصني نقرا ليكستري كامل. نكملوا. هنا غيقول لنا il pense qu'il va être Antigone tout à l'heure. فوالا، هنا ركزوا معايا على هذا لو مو، هذا لو فيرب pense. elle pense. كيفاش عرف لو ناراتور ان أنتيغون كتفكر، وعارفه حتى فاش كتفكر انها غتلعب الدور ديالها الحين. اذا هنا لو ناراتور ما بقاش خارج المشهد بل دخل في وسط البيرسوناج وعرفوه حتى فاش كيفكر. ايوا هنا تقدر تقول لي استاذ هنا راه ولات انترن. نكملوا ونشوفوا ما نحسموش. في دوزيام باراغراف تيقول لنا سي توم روبوست، هو انتقل من بيرسوناج لبيرسوناج اخر. سي توم روبوست او شوفو بلون كي ميديت لا. حتى هنا راه تيدير لا ديسكريبسيون، تقدر تقول لي اكسترن. واخا نكملوا. كي ميديت لا بري دو 100 باج سي كريون، هو كيعرف السميه ديال البيرسوناج. سي لو روا، تيعرف حتى لا فونكسيون ديالو في وسط ليستوار. اي لا ديريد il est fatigué. donc هنا سي اون ديسكريبسيون، عنده تجاعيد وتيبان انه عيان، هو عارف انه عيان. ولكن شوفوا دابا شنو غادي يقول لنا لو برولوج. افون، قبل du temps d'Oedipe، قبل الزمن ديال أوديب، quand il n'était que le premier personnage de la cour. تيقول لنا قبل ما يكون او قبل لو طون ديال أوديب، باش كان لو كريون هو لو بروميير بيرسوناج ديال لا كور في القصر. il aimait la musique، تيعرف او كان تيحب الموسيقى. هنا لو ناراتور كما كتلاحظوا
تيعرف حتى الماضي ديال هاد البيرسوناج. دونك هنا تقدر تقول يا استاذ مازالين في انترن، لان الا كان في البيرسوناج يقدر يعرف الماضي ديالو. نكملو ونحسمو في الاخير. كيلكو فوا، هنا راه ليكستري رانا تنقطعو، كنخلي فيه الامور المهمه اللي غادا تفيدنا. كيلكو فوا لو سوار il se demande s'il n'est pas vain de conduire des hommes. وتيقول لنا في العشيه تيتسائل، يعني دابا هنا لو برولوغ دخل في وسط البيرسوناج ديال كريون وعرفوا راه انه كيتسائل، وهذا التساؤل فهو راه داخلي، يعني لو برولوغ دخل في وسط البيرسوناج وعرفوا انه تيتسائل. دونك جوسكا ايسي عندنا واحد الفاي فيا ما بين لا فوكاليزاسيون انترن او اكسترن. راه كاين مؤشرات اخرى قبل، ما بغيتش نجبدها لكم لان نتوما كتلاميذ صعيب عليكم تبان لكم اللي ممكن نحسموا قبل هادشي كامل، ولكن انا كنبسط لكم باش في الاخير تحسموا اين فوكاليزاسيون، وقطعت شي حوايج اللي من خلالهم نقدروا نحسموا قبل هادشي، ولكن خليت ليكستري يكون براتيك بالنسبه لي زيليف. نكملو dernier paragraphe. on a la vieille dame qui tricote. هو لو برولوغ لاحظوا انه كينقز من بيرسوناج او ميم طون، وبارفوا نقدروا نحسبوا هذا واحد المؤشر على لا فوكاليزاسيون زيرو ملي تيكون لو ناراتور في نفس الوقت كيدخل في هذا البيرسوناج يعرف شنو عنده، يدخل في بيرسوناج الاخر يعرف شنو عنده الى اخره، ولكن مازال ما نحسموش دابا. il dit la vieille dame qui tricote. donc هنا تيقولنا qui tricote يعني هو il décrit ce qu'il voit, l'action. donc هنا il est externe à côté de la nourrice qui a élevé des deux petits. هاد لا دام، هاد لا فيي دام راه كانت جالسه حدا لا نوريس. شكون لا نوريس؟ هنا لو برولوغ عارف شكون هي حتى لا نوريس كي الفي، هذيك السيده اللي ربات لي دو بوتيت يعني اسمان او انتيغون. دونك هنا كنلاحظوا ان لو برولوغ تيعرف كلشي على لي بيرسوناج، كيعرف سمياتهم، علاقاتهم، تيعرف الماضي ديالهم، وحنا غنشوفوا في هذا البيرسوناج ديال لا فيي دام تيعرف حتى المستقبل ديالها. qui a élevé les deux petites. C'est Eurydice. شنو سميتها؟ Eurydice. تعرف لو نون ديالها. La femme de Crayon. تعرف حتى لا غولاسيون ديالها مع Crayon. Il tricotera pendant toute la tragédie jusqu'à ce que son tour vienne de se lever et de mourir. وهذا هو المؤشر اللي كيحسم في ان هاد لا فوكاليزاسيون هي اون فوكاليزاسيون زيرو. علاش؟ حيت تيقول لنا هاد السيده هادي غادا تبقى تنج في هذاك التريكو اللي عندها الى نهايه المسرحيه المأساويه اللي في الاخير غادا تموت هاد السيده هادي. دونك هو كيعرف في الاخير اوريديس شنو غادي يوقع ليها في لا فان دو ليستوار. دونك il sait l'avenir. وسطروا على هادي مزيان. il sait l'avenir, le futur des personnages. Donc le narrateur تعرف le passé des personnages, تعرف les noms des personnages, تعرف ce qu'ils voient, ce qu'ils sentent, ce qu'ils pensent, ou il sait même leur avenir. وتعرف حتى المستقبل ديالهم، عارف les personnages اللي غيموتوا ou les personnages qui vont rester en vie في toute l'histoire. هنا تنحسمو تنقولو c'est une focalisation zéro parce que le narrateur est omniscient. Ça veut dire omniscient يعني يعلم كل شيء. C'est comme un dieu avec sa créature. Donc à partir de tout ce qu'on a soulevé, on peut confirmer qu'il s'agit bien et belle de la focalisation zéro. نقدروا نحسموا نقولوا راه لا فوكاليزاسيون زيرو حيت المؤشرات كلها كاينه. لو ناراتور تعرف الماضي والمستقبل، العلاقات بين لي بيرسوناج باش كيحسوا فاش كيفكروا. دونك هذه راه هي لا فوكاليزاسيون زيرو. دابا غنشوفوا واحد نوتر واحد لا ريبليك ديال انتيغون ونشوفوا لا فوكاليزاسيون ديالها. Comme vous voyez, c'est un extrait de la scène entre la nourrice et Antigone. Quand la nourrice lui a dit « D'où viens-tu » Antigone a répondu « De me promener, nourrice. C'était beau, tout était gris. Maintenant, tu ne peux pas savoir. Tout est déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. » Allez, maintenant, on va voir les indices qui vont nous renvoyer à la bonne réponse. نشوفوا دابا المؤشرات اللي غادي تدينا الجواب الصحيح على لا فوكاليزاسيون. انتيغون دي دو مو بروموني. ركزوا على هاد لا ريبليك ديال انتيغون. دو مو بروموني نوريس سيتي بو. فوالا.
دونك حنا إلا جينا من مور أنتيغون، أنتيغون كتقول لنا سيتي بو، سيتي غري. دونك نو أون طون كو ليكتور، حنا كقارئ كنشوفو هداك الشيء اللي كتشوف أنتيغون، داكوغ، وكنحسو بهداك الشيء اللي كتحس به أنتيغون، حيت قالت لك سيتي بو. دونك هي حست ان هذاك المشهد عجبها بو، وعرفنا لا كولور سيتي غري، دونك حنا كنشوفو à travers les yeux d'Antigone. Maintenant, tu ne peux pas savoir, tout est déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. فوالا كتعطينا الرأي ديالها. حنا ديما حنا تنشوفو الزاوية الرؤية ديالنا وديال اللي كيحكي لنا دائما انطلاقا من هذاك الشيء اللي كتشوف أنتيغون. C'est devenu une carte postale, il faut te lever plus tôt, Noris, si tu veux voir un monde sans couleur. Donc هنا أنتيغون كتقول لنا هذاك الشيء اللي كتشوف واللي كتحس به، وحنا en tant que lecteur كنحسو même chose. Donc de quelle focalisation s'agit-il? Donc هنا puisque حنا دخلنا في وسط أنتيغون وعرفناها باش كتحس وكيفاش جاها المنظر، عرفنا الرأي ديالها، فاحنا في وسط أنتيغون. ولكن هنا واش كاينه شي حاجه كتدل على المستقبل ديال هذاك الشيء اللي كتشوفو أنتيغون او اللي كتحس به أنتيغون، او اي حاجه مؤشر عنده علاقه بالمستقبل ديال في هاد لا ريبليك؟ ما عندناش. عندنا فقط هذاك الشيء اللي كتشوفو، نقدروا نقولوا فوكاليزاسيون اكسترن، ولكن هذاك الشيء اللي كتحس به، حيت هي قالت سي بو. دونك هذا هو المؤشر اللي كيبين لنا انه سي ان سونتيمون، et le sentiment vient de l'intérieur de l'âme. الإحساس فهو داخلي، وبالتالي فهذا مؤشر على أن لا فوكاليزاسيون هي فوكاليزاسيون انترن. قبل ما نختموا هذا الفيديو خصكم تعرفوا بأن لا فوكاليزاسيون و ليتود دو لا فوكاليزاسيون تكون في لي رومان، في لي نوفيل، في toutes les œuvres qui contiennent une histoire. une œuvre اللي ما تيكونش فيها le dialogue. داكوغ، ما تيكونش فيها لو ديسكور، تكون فيها لا ناراسيون. عاد ممكن ندرسوا لا فوكاليزاسيون عليها في لوفر ديال أنتيغون، puisque il y a des face à face، il y a des dialogues dans la pièce. ما نقدروش نهضروا على لا فوكاليزاسيون ابار كيلكو بار. مثلا عندنا في البرولوج، علاش؟ حيت البرولوج راكونت. عندنا بالنسبه لأنتيغون في ديك الدخله مع لا نوريس كما شفنا في ليكزامبل، il raconte à la nourrice ce qu'il a vu. mais à part quelques répliques ما يمكنش نهضروا على لا فوكاليزاسيون، حيت كاين ان échange de répliques. d'accord. c'est pour cela la focalisation externe ما عطيتكمش مثال عليها، حيت فريمون je pense pas qu'il existe dans l'œuvre. حيت كما قلت لكم c'est une pièce de théâtre، صعيب نهضروا على لا فوكاليزاسيون فيها à part le prologue ou quelques scènes dont la focalisation est interne. Donc, في l'œuvre Antigone ركزوا مزيان في الامتحان، إلا تحط لكم le prologue face c'est une focalisation اللي هي زيرو. كيف ما شفنا في الاول باش كنا كندرسوا ليكستري، كنا دو طون زون طون تنقول لكم راه كاينه فوكاليزاسيون اكسترن، ولكن كتكون هي في واحد لا فراز ولا دو فراز. ما يمكنش نبنيو ليتود ديال لا فوكاليزاسيون على اون فراز، حيت لا سويت كتكون كتنفي هذيك لا فوكاليزاسيون اكسترن وكتولي انترن، و ابري كتجي اون فوكاليزاسيون اللي هي زيرو. دونك النصيحه اللي نعطيكم فيما تبغيو ديروا ليتود ديال لا فوكاليزاسيون، خاصكم تقراو لو تكست كامل دو ا ا زد باش ممكن تحسم في لا فوكاليزاسيون. ما يمكنش تقرا اون فراز لا دو فراز وتقول راه فوكاليزاسيون تيل تيل. نو، il faut bien lire tout le texte du début jusqu'à la fin. أعزائي المتتبعين، الحصة ديالنا انتهت. ما تنساوش تابوناو وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم أي درس جديد. Chers téléspectateurs, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les nouvelles leçons. Au revoir.